قولكم كان نقول لكم اللي كيما فما سبيطار privé اللي هو ال clinique، والا lycée privé، فما زاده محكمة privée. يزي القانون جيش بيك تحب تباصي؟ شنو هي محكمة privée هذي؟ معناتها القاضي ياخذ في رشوه؟ خويا الغالي، اش موصلنا الغالي؟ وسع بالك. القضاء ال privé هذا رغم اللي تعمل من عام 1994، اما التو ماهوش معروف في تونس. يستعملوا فيه الشركات من برا، اما في تونس ما يبانوش موجود اصلا. يا سيدي، كان سيدك نحكي على حاجة اسمها التحكيم، وركز معايا مليح باش تفهم علاش الواحد يمشي يدفع فلوس في حاجة ينجم يمشي يعملها بلاش. القضاء normal خويا القاضي، عندك قضية وما تحبش تطويل، ما تحبش تقعد سنين تستنى فيها توفى، ما تحبش 200 الف ورقة تجيبها وتعقيدات اداريه، تحب اللي يحكم بينك وبين السيد اللي يتبلى عليك ولد domaine وفاهم المشكلة شنية. خويا الغالي، لا تقلق، امشي للتحكيم. باش تبني مثلا دار، تعمل contrat مع مقاول، اخر ال contrat تحط اي مشكلة تصير بيني وبينك يحكم بيناتنا مثلا المهندس الفلاني، قرار السيد هذايا يكون كيما قرار اي قاضي اخر.